من انت اسمك صلاح البحر بس بحياتك ما راكب سفينة. من انت اسمك حسام الرسام بس انت مطرب. من انت اسمك نور الزين بس انت مو زين و24 ساعة تدق وتلطم وتضرب روحك بالحديد. من انت اسمك غزوان الفهد بس انت انسان يعني مو حيوان. من انت اسمك كاظم مدلل بس ولا مرة مدلليك بحياتك واهلك ذاب بيك انت وصرتك بقناة الرشيد. شميت ريحة شوي قلت العشامع لا ثاريها قلبه احترق من كثر ما مشتاق. I am sorry, I don't speaking. I am sorry, I don't speaking. I am sorry, I don't speaking English. Very good. But I am speaking English 50-50. انت وين كنت قلبت الدنيا عليك؟ وين كنت انت؟ انت وين كنت؟ هذول الناس يقولون انا ايش قد اكل واكل ووزني ما يزيد، يعني شلون تخبلت؟ شلون يعني اني بس اشتم كيكه، والله بس اشتم كيكه وخشمي يزيد كيلو. علموني هاي شلون. شكرا شكرا بعدني بدي شوي ولا بعد شوي ولا بعد. ولك يا سنة 2020 قولي لي شنو صار؟ شنو صار بابا؟ بابا شنو صار؟ دخل بيت جني، دخل بيت شيطان، واحد داعي عليك، يعني حياتي قولي لي اروح نضربهم راشدي والله. هسه اليوم انا قريت اكو زنبور جان من اليابان من هناك لهنا جاي زنبور يقتل الناس. يعني سجا يعني والله ضجت، والله تخبلت. حبايبي اريد اراويكم فشي. اليوم انا ورجلي تعاركنا، كل واحد يتعارك صح، هاي الدنيا. شنو سوى؟ راح وجاب لي ورد. صح؟ لا مو صح. خليني اقول لكم شنو لازم تسوون يا رياجيل. ازم هذا تعرفون شو لازم تسوون لما تتعاركون ويا المرة؟ روحوا اخذوا لهم اكل، لو دومة لو تمن ومرقة لو ايس كريم لو كيك. تعرفون ليش؟ معنود احنا نقدر نشتري ورد شو وقت ما نريد، بس ما نقدر نشتري اكل. على مود اذا نشتري اكل نقول يبو ليش اشترينا، احنا نريد نضعف ما نقدر ناكل. بس اذا انتوا تشتروا يعني نستحي لازم اكله. So تشترون ورد، اشتروا دومه. نفخ الشفايف صارت موضة، ونفخ خدود بعد صارت موضة، يعني جت على الكرشة خلوه موضة فكونا. الحين وقت كيكتي اللي أحبها القريبة لقلب. هلا حبايبي، شوفوا قاعدة بالسيارة قاعد حبحب وشفت هاي الحباية ايش كبرها، شوفوا ايش كبرها. يا رب ان شاء الله حدنا بطول هاي الحبة، يا رب يا رب، حظ طويل ان شاء الله، حظ طويل. انا خلاص قاعد في امريكا، سووني مكان بالعراق، ما اعرف انا حجي لكم، سووني طاس كباب وما اعرف مرقة باذنجان قاعد اجي، ما اعرف اذا سمعتوا هاي اللعابة انابل، هاي اللي تخرع بالافلامات، تعرفون هي من صدق، كان قاعد اخليها بالمفتاح، مفتاح مفتوح مفتوح مفتاح، museum بال museum خليها، وهي ركضت وطلعت من ال museum اليوم، وخلاص خلاص انا جاية انا جاية. هاي صديقتي حسنى سمعت ايش قد تخالين عين علي على مود اني ايش قد حلوه، سوت لي هاي شوفوا هاي من العين بابا، من العين من عينكم. والله هذول الناس كتليني. فد يوم يقولوا لي لبسي مكياج، فد يوم يقولوا لي لا والله تلبسي مكياج، فد يوم يقولوا لي لبسي عالي، فد يوم يقولوا لي لا مو زين تلبسين عالي، فد يوم يقولوا لي لبسي نفنوف، فد يوم يقولوا لي لبسي بنطلون. يعني تعرفون شلون واحد كلش كشخه لما عنده جوز هند قاعد يشربها بالقصبة هالشكل، والبحر بابا البحر يمه، الله أنا صايرة ملكة ملكة. ترى اكو ناس يقولوا لي انت ايش كبرك انت تسوين سوالف، انت شنو هازين كاروكي بابا؟ والله والله. لكم اللقمة المفضلة، خبز عراقي، كباب عراقي. طرشي طماطة وبصل، بعدين تاكلوها هالشكل. طيبة. اريد اراويكم هذا الخرابيط. شوفوا هذا الرجال، زين رجال على البايسكل. بعدين هاي شنو وهاي شنو وهاي شنو وهاي شنو. هذا الرجال عنده 4 نسوان، مو وحده مو 2 مو 3، 4. وشوفوا وحده اسمن من اللخ. شنو هاي؟ ليش اول وحده سمينه؟ ليش الاخر وحده ضعيفه؟ ليش قولوا لي ليش؟ ما تستحي؟ حبايبي شوفوا سحر سحر. Ready؟ خشمي وين راح؟ وين راح خشمي؟ جيش قد صغر بعد ماكو خشم. قيمة قيمة الله يديمه. هلا حبايبي، هلا ورود. اليوم اريد اسوي فد شي هواي ناس قاعد يسوون بالتيك توك، ياخذون هذا اذا تعيشين بالامريكا عندنا اسمه Martinelli's apple juice. هذا juice مالت التفاح. يقولون اذا تعضون هذا يصير نفس الحس لما تعضون التفاح. أنا اليوم كنت قاعدة بالمحل شفته، قلت إلا أشتريه وأجرب هذا الخرابيط. يلا حنشوف صدق لو لا. ما أعرف صدق مثل التفاحة؟ انتوا قولوا لي مثل التفاحة إيه لو لا، قولوا لي بالكومنتات. من مسوي سمك بالمنطقة؟ ها؟ اشتم ريحة سمك. اللي مسوي خليه يجيب. حبايبي ان شاء الله حظكم مو يابسة مثل هاي البانية. شوفوا هاي البانية ايش قد يابسة، شوفوها ايش قد يابسة. ان شاء الله حظكم مبللة مبللة. يصير واحد يقول واحد حظه مبلل. اذا تخافون مالتكم الشوكليت راح يموع، شوفوا شو احنا شو نسوي، نخليه بالبرادة مالت السيارة. تعال حبيبي تعال، ايش تطالع بدون شفوف بدون كمامة، ما تخاف من الكورونا؟ حبيبي انا عراقي، انا وين اخاف؟ انا الكورونا هي تخاف من عندي. اي بس هسه يمكن التحاليل مالتكم اتصور تطلع بكم كورونا. يا تحاليل؟ التحاليل اللي انتم سويتوها. نلبي كيس الماي يسكت والبهبهاني لو قلنا. الو الو عبودي، عبودي شيل التليفون عبودي. والله ماما هاي عاشر مرة قاعد خابرة ما يشيل التليفون. والله ماما الو عبودي، الو شيل التليفون. طيب صار ساعتين وابو سندويشات بعد ما اجى عبودي. شنو اجى؟ زين الماكينة مال شعر بنات، يا الله شوفوا احنا ايش قد كشخة. تعال شوفوني، تعال شوفوني ايش قاعد اسوي. Oh my god, I think I told her. Oh my god, this is so good. تعالوا تعالوا قاعد ابيع لكم شعر بنات، شعر بنات. تعالوا دولار دولار شعر بنات على دولار. الله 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 الله، شوفوها ايش قد حلوه. دولار دولار شعر بنات. هلا حبايب، هاي زين الصدقيه. مو زين قد تعيط وتمثل وتضحك، هاي زين الصدقيه. وزين الصدقيه تيجي تقول لكم احبكم، احبكم من كل قلبي. أنا مقهورة على مود ترامب قال باكر يريد يوخر تيك توك، وانتو طيتوني فد شي أكثر مهم من فلوس من هدوم ومن مكياج، طيتوني حب وحنان. وإن شاء الله أنا طيتكم نفس الحب والحنان من الفيديوهات مالتي. إذا تريدون تتابعوني تعالوا مالت الإنستغرام، ما تريدون مي خالف، بس اريد اقول لكم اذا ما اشوفكم بعد، احبكم، احبكم كلش هواية. انتو احسن الناس، اتنسون، انتو غاليين غاليين. I love you. حبايبي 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 حبايبي، لازم اقول لكم فد شي. هسه ترامب قال باكر يصير، باكر راح يوخر هذا التيك توك. شو حسوي بدوركم؟ شو حسوي بدوركم؟ انتم شو حتسوون بدوني؟ شو حتسوون؟ اقول لكم روحوا على مالتي الانستغرام، هذا مالتي الانستغرام، نفس الاسم، زين كوميدي، زين كوميدي. روحوا على مالتي الانستغرام وتابعوني هناك. بسرعه بسرعه روحوا، عبالي راح يوخروه. بسرعه.